هذه المجموعة من الدول اللي هي عايشة في الانقلابات واللي عايشة في الأمية والتخلف والظلم والقهر، هذه المجموعة هتتسع الفجوة بينها وبين الدول الأوروبية لدرجة إن هيبقى المسافة بين مجموعة زي المسافة بين القرود والبني آدمين. يعني هذه الدول هيتحول سكانها لمجموعة نسانيس بالضبط بالنسبة للمجموعة المتقدمة من العالم. عايشين نسانيس، عايشين في تخلف وعمالين يتخانقوا مع بعض. وبعدين حتى مش هيكون عندهم العذر اللي دايما بنردده، يقول لك اصل الاستعمار، اصل الاستغلال، اصل احنا كنا مطحونه الى اخره. حتى العذر ده مش هيبقى موجود. ليه بقى؟ لان هذه الدول المستعمره خلاص هتستغنى خالص عنا، مش هتعوزنا. هنستغنى عن البترول لان هتلاقي تطلع بدائل ذره ومش ذره وبتاع، وهتستغنى على كل الثروات اللي هيعملوها هناك. كل الحاجات دي هتبقى مستغنوا عننا، يسيبونا زي النسانيس على الشجر نتخانق ولا اي حاجه. العلم هيفتح مجالات لهذه الدول المتقدمه تستغنى تماما تماما. ففي الواقع المستقبل بالنسبه لهذه الدول المتخلفه بالرغم من السلام، المستقبل ليس وردي بالمره، المستقبل خطير خطير. يعني فعلا ممكن يوصل لدرجه ان هذه الامم تتحول الى جزر متخلفة زي، وبعدين تنقرض زي القبائل بتاعة الإنكا والهنود الحمر والحاجات دي. خلاص يعني هيبقى قبائل مقضي عليها بالفنا. فالمستقبل يا اخوانا مستقبل خطير ومش بسيط، ومفيش اختيار قدامنا بالمرة. يعني لابد من اللحاق بركب العصر واللهاس خلف كل جديد والعمل والعرق. وبعدين طبعا ده شيء خطير ان تلاقي في الوقت ده ناس ما لهمش لا حظ من العلم ولا حظ من الاخلاق كمان. يبقى لا علم ولا اخلاق، ونازلين في بعض قتل ونازلين في بعض ده خلاص. يبقى طبعا الاقل اذا فاتنا العلم فما يصحش يفوتنا الاخلاق. والحمد لله احنا عندنا دين هو بقى القمه في مكارم الاخلاق. فيعني ارجو ان تكون الحلقه دي صيحه نذير وجرس انذار بالمستقبل الذي يهدد كل امه كسلانه ومتخلفه وعايشه في الاحلام وفي الصراعات وفي الخلف وفي الانقلابات. بقول جه الوقت بقى انها تفوق، والا هيفوت الوقت. والى حلقه قادمه ان شاء الله، والسلام عليكم.